بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا تلاميذ سنة رابعة متوسط. خلصنا مع لا سيكونس 1، ندخلوا اليوم إن شاء الله في لا سيكونس 2 مع أول نص، صفحة رقم الله أعلم 29. إذا صفحة 28 تتعلق بالمنطوق. اذا ما نقدرش نديرها طونك ما عنديش لو سيبور اوديو، يعني الملف الصوتي، لازم قبل نحوس عليه ونسمعه ونقراه باش نقدر نجاوب لكم على الاسئله ونشرحه. اذا معليش نبداو باول نص. اذا nous analysons une image كما درنا في لا سيكونس 1. اذا نشوفوا مليح هاد الايماج راهي باينه واضحه، تعبر على معركة على حسب الهيئة واللبسة. تنتمي إلى التاريخ الجزائري. نعم، نشوفوا هنايا الأمير عبد القادر الصورة نتاعو. إذا من التحت واش مكتوب لا باتاي دو سيدي إبراهيم، نكبروها، لا باتاي دو سيدي إبراهيم دو حسين زياني، يعني اللي قام برسم هاد اللوحة حسين زياني. إذا فوالا تعبر على معركة طاحنة بين الجيوش الجزائرية بقيادة الأمير عبد القادر والجيوش الاحتلال الفرنسي. إذا نشوفوا j'observe et je dis cette toile représente، يعني هاد اللوحة ولا هاد طرف القماش المرسوم عليه ماذا يمثل. إذا دائما كي تشوفوا هذه تاع j'observe je dis لا بروميير كيسيون cette toile représente، شوفوا تو سامبلومون هنايا في الأسفل اللوحة راح نحط لكم الاسم تاع إذا لا باتاي دو سيدي إبراهيم، cette toile représente la bataille de Sidi Ibrahim de حسين زياني. Deuxièmement, je vois أرى au premier plan، يعني في المستوى الأول، au second plan كما شفنا في la séquence 1 toujours. إذا au premier plan c'est-à-dire على الواجهة، أول ما تنظر إلى الصورة ما هي الحاجة القريبة لعينك اللي تشوفها. إذا هاد لتحت هنا واش نشوفه. إذا على ما يبدو راه يبان هنايا عسكري الله أعلم راه طايح به بالحصان تاعه. في السكون بلان يعني في المستوى الثاني تاع الصورة نشوفوا هنايا راه بارز، الشخصية البارزة تاع الأمير عبد القادر راه يعني يقاتل في معركة طاحنة. في السكون لاغيغ بلان يعني في الاخر واش نشوفوا هنايا، رانا نشوفوا الكتائب او الجيوش تاع الامير عبد القادر والجيوش المحتل راهي في معركة طاحنة. إذا فوالا واش نقولوا au premier plan je vois un soldat français à terre، يعني كما قلنا عسكري فرنسي ساقط على الأرض، هاوديك راهي يبان. au second plan نشوفوا الأمير عبد القادر يقاتل وسط المعركة، يقاتل نقولوا l'émir عبد القادر se battre au milieu de la bataille، هذه معركة لا باتاي. في لاغيغ بلان من لهيه كامل واش كاين نشوفوا كيفاش نقولوا جيش الامير ولا الكتائب نتاعو، ولا اذا نقولوا لاغمي ولا لو باتايون ولا لي تروب دو ليمير عبد القادر. هذا فيما يخص لا دوزيام كيسيون. تروزيام كيسيون لو بيرسوناج كي تاتير، يعني الشخصيه اللي راها ملقيه على الارض. اي هي اسكو ان امي صديق، ان اوبسيرفاتور ملاحظ، ولا ان انمي يعني عدو، باينه بلي ان انمي فوالا سي ان انمي. quatrièmement on met dans le dictionnaire si besoin et je choisis les bonnes réponses، يعني بامكانك الاستعانه بالقاموس اذا ما فهمتش العبارات ولا كيفاش تعبر، اذا تستعين به لكي تجيب على هذه الاسئله او تختار من بين هذه الاجوبه الجواب الصحيح. اذا premièrement هنايا le peintre veut que le personnage central paraisse، يعني الرسام من خلال هذه اللوحة يريد البيرسوناج سنترال، يعني يريد من الشخصية المركزية باريس يعني تبدو، يريدها تبدو. اسكو يريدها تبدو فور قوي ولا فابل ضعيف ولا كوراجو شجاع. إذا أنا جو بونس il veut بون شوفوا هنا هو البارز كاع الفوق، وباين بلي راه من خلال الحركة اللي راه مصوره فيها مرسمه فيها راه يعني يقود معركة طاحنة. إذا يريده أن يظهر il veut qu'il paraisse نقولوا fort et courageux. الشطر الثاني من السؤال on appelle ce genre de scène، يعني نسمي هذا النوع من السان هادو كيفاش نسميوه؟ نسموه une guerre حرب، un naufrage غرق، ou bien une bataille معركة. إذا une bataille باينة معركة.
la question plutôt هنايا je présente des arguments pour dire le courage de l'émir Abdelkader face à l'armée coloniale française. يعني أقدم حجج لكي أتكلم أقول الشجاعة نتاع الأمير في مواجهة الجيش الاستعمار الفرنسي. إذا أعطي يعني نتكلم عن الشجاعة والبسالة نتاعه في مواجهة الجيش الفرنسي. إذا مثلا نعبروا نقولوا مثلا كان قوي شجاع، كان قائد مغوار، كان لا يخشى العدو، كان لقد قاد ثورة باسلة ضد المستعمر الفرنسي، أسس أو شكل جيشا قويا تصدى بهذا الجيش لمحاولة مثلا لمحاولة الجيش الاحتلال من التوغل في عدة مناطق داخلية من الوطن، وهذا ما يعترفه له به التاريخ. العدو يعني قبل العدو بحد ذاته يعترف بشجاعة هذا الرجل وبحنكته السياسية إلى غير ذلك. إذا نعبروا هكذا على حساب جمل بسيطة، ماشي شرط نتعمقوا ولا نقول مثلا l'émir Abdelkader était un guerrier يعني محارب guerrier courageux، كان محارب شجاع. il était puissant كان قوي، il ne craignait pas l'ennemi ما كانش يخاف من العدو. il mène une vaillante révolte c'est-à-dire ثورة عظيمة une vaillante révolte contre l'envahisseur français يعني ضد المحتل الفرنسي envahisseur. il a formé une forte armée يعني شكل ولا أسس ولا كون جيشا قويا qui a résisté aux tentatives de l'armée d'occupation. يعني هذا الجيش اللي كونه il a résisté يعني قاوم قاوم المحاولات الجيش الفرنسي les tentatives de l'armée d'occupation ولا de l'armée française ولا de pénétrer dans notre pays. يعني il a résisté قاوم هذا الجيش قاوم باش المحتل الفرنسي ما يدخلش بجيوشه ويتوغل أكثر وأكثر في المناطق الداخلية للبلاد. ونوتر نقولوا il était un homme sage par exemple يعني وبالإضافة كان رجل حكيم sage يعني حكيم، كان أيضا يتميز بالوعي مثلا بالوعي السياسي والفطنة والحنكة السياسية. donc نقولوا en outre ولا alors il était un homme sage et caractérisé par la conscience politique الوعي السياسي مثلا témoin glorieux de son histoire يعني شهادة خالدة من تاريخه. يعني هذا الباركور يعني اللي عاشه الأمير عبد القادر. إذن هذا فيما يخص جو بريزون دي زارغيومون يعني أقدم حجج. فوالا كل واحد يعني كيفاش، هذا تعبير بسيط يعني بروبوزي. نقولوا maintenant je dis pourquoi أقول لماذا les peuples colonisés se révoltent car يعني الشعوب المستعمرة se révolte يعني تثور لأن car معناتها لأن. إذا لماذا؟ ونقولوا ببساطة لأنهم هذه الشعوب يعني التي تثور لا تحب أن يعني أولا تريد أن تعيش حرة. هذه الشعوب تريد أن تعيش حرة أعزاء، يعني هذه الشعب يحب يعيش حر أعزاء بكرامتهم وليس يعني أذلاء تحت سيطرة المستعمر، وذلك لكي يستطيعوا أن يمارسوا ثقافتهم ولغتهم ودينهم وتقاليدهم، وأيضا لكي يتمتعوا بخيرات بلادهم بدون قيود المحتل. لذا نحاول نترجموا نقولوا les peuples colonisés se révoltent car se révoltent car ils veulent vivre libre يحبوا يعيشوا أحرار avec dignité بكرامة et non pas humiliés وليس أذلاء sous le contrôle des coloniaux يعني تحت سيطرة ولا ضغط ولا تحكم تاع المستعمر. aussi نقولوا pour qu'ils puissent exercer leur religion لكي يستطيعوا أن يمارسوا الدين تاعهم leur culture ثقافتهم leur tradition تقاليدهم et aussi نقولوا pour jouir du bien de leur pays لكي يتمتعوا بالخيرات تاع بلادهم sans les restrictions مثلا de l'occupant يعني بدون سيطرة ولا ضغط ولا اضطهاد المستعمر. فوالا إذا كالعادة نشوفوا مع الأجوبة كتابيا. Alors voilà, nous analysons une image, page 29, j'observe et je dis
إذا cette toile représente la bataille سيدي إبراهيم. نسيت ما كتبتش اللي كتب اللي رسمها، نحطوا الاسم نتاعو ما ننسوش، على ما أظن اسمه حسين زياني. إذا نسيت باش نكتب حسين زياني. Deuxièmement, je vois au premier plan un soldat français à terre. Au second plan, je vois l'émir Abdelkader se battre au milieu de la bataille. Ou au troisième plan, à l'arrière du plan ou la télé, les troupes de l'émir ou le bataillon ou l'armée تاعه, etc. Pour le personnage qui est à terre, c'est l'ennemi, c'est un ennemi. Quatrièmement, le peintre veut que le personnage central paraisse fort et courageux. لهذا رسمه بهذيك الطريقة بارز يعني في وسط الصورة. On appelle ce genre de scène une bataille. Présenter des arguments pour dire alors. l'émir Abdelkader était un guerrier courageux. إذا هاد التعبيرات واش الغرض منهم كيحطوهم لكم لكي تحاولوا ديروا محاولات تدربوا كيفاش تعطوا حجج، لأن هاد المقطع الثاني دو سيكونس 2 رايحين تكتبوا ان تكست ناراتيف جو بونس، نعم سردي يعني حكايات، افيزي ارغومونتاتيف يعني باسلوب حجاجي، يعني تذكروا بيسكو هنا رايحين تقراو لي زونسيتر يعني الامجاد والاجداد. اذا رايحين تجبدوا شخصيه ولا يقترحوا لكم شخصيه تتحدثوا عليها وتعطوا يعني حجج، يعني ماذا فعلت هذه، يعني رايك على في هذه الشخصيه وتعطي الحجج. مثلا نقولوا الامير عبد القادر رجل شجاع مجيد. اذا نعطي هذا رايي، هذه لا تيز رايي حول لو تام. بعد نعطي باش نعطي وجه بلوتو، نعطي ندعم، c'est-à-dire dans cette séquence راح نستعملوا كيفاش نقولوا بايطاي لا تيز، يعني ندعموها بالحجج والامثله كالعاده. اذا الغرض من هاد لي زاكتيفيتي مثلا بريزونتي دي زارغومون باش تدربوا تكتبوا نص حجاجي يعني تاريخي باسلوب حجاجي. فوالا. alors l'émir Abdelkader était un guerrier courageux et puissant qui ne craignait pas l'ennemi. Il mena une vaillante révolte contre l'envahisseur français, forma une forte armée qui résista aux tentatives de pénétration. هنا راني نسرد، يعني كي نقولوا حنا السرد مثلا تحكي تروي واش دار واش فعل، سي دي زارغومون كشغل على شكل كشغل ناراتيف، كشغل على شكل حكايه سرد بلوتو. alors نقولوا forma une forte armée qui résista aux tentatives de pénétration des forces de l'occupant dans plusieurs régions du pays. En outre, il était un homme sage et caractérisé par la conscience politique, témoin glorieux de son histoire. إذن voilà هذه أفكار بسيطة. على بالي بلي شوية زعما هاد المصطلحات شوية صعاب، معليش عطيتها لكم كأمثلة تدربوا عليها وتتعلموها، يعني شرحتها لكم ترجمتها لكم باش تعرفوا عليها أكثر. في الأخر نقولوا جو دي بوركوا، أقول لماذا الشعوب المستعمرة تثور سو ريفولت يعني تثور. إذا قلنا كار ils veulent vivre libre avec dignité، يحبوا يعيشوا أحرار بكرامة dignité et non pas humiliés sous le contrôle des coloniaux، يعني وليس أذلاء، humilié يعني أذلاء sous le contrôle تحت السيطرة نتاع المستعمر تاع المستعمرين. pour qu'ils puissent exercer leur religion، لكي يستطيعوا أن يعيشوا أو يمارسوا الديانة تاعهم، المعتقدات تاعهم، leur culture ثقافتهم، leur tradition أيضا التقاليد تاعهم، et jouir du bien de leur pays sans les restrictions du colonisateur، يعني بدون سيطرة أو اضطهاد أو القهر نتاع المستعمر. إذا وبهذا نكون خلصنا مع الصفحة، نلتقي إن شاء الله المرة الجاية في الصفحة الموالية بإذن الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.